الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. السلام. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. السلام. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. السلام. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين. السلام. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام.